حبس كلشي. واش شفتوه؟ حيدر عالي محاصر، جيلان شاعله فيها العافية، وبوزو بدا كيهرب الفلوس. هادشي اللي وقع اليوم ماشي عادي، والحلقة غتكون فيها تصفية حسابات كبرى. سليمة، انا جاني هادشي قيد التفركيع. واش حيدر علي غيقدر يخرج راسو من هاد الحفرة؟ والله يا ياسين ما عرفت كيفاش غيدير ليها. راه المواجهة اللي وقعت بين حيدر عالي وجيلان فاش كانوا كيشريو الخواتم بكاتني. جيلان ما بقاتش كتهدد غير بالهضره، قالت ليه باللي غتكشف المستور لبوزو. الحب القديم رجع جرح نازف، والزواج من سلطان غيكون هو الفتيل اللي غيشعل العافية في عالم تحت الارض. ولكن شوفي، حيدر علي راه ماشي ساهل. هو دابا مضغوط عليه باش يتزوج بسلطان. هاد الزواج راه ماشي ديال الحب، هادشي راه business ومصالح بين العائلات. ولكن جيلان طلعات حيه، عرفات باللي نقطة الضعف ديالو هي الاسرار اللي مخبيين على بوزو. انا كنتوقع في الحلقة 3 بوزو غيدير ليهم واحد الفخ باش يعرف شكون اللي كيخونو. فعلا، وبوزو راه بدا كيحس بالخطر الامني. شفتي فاش قال باللي كاين عملية كبرى وجاية عاصفة غتضرب عالم تحت الارض، وزاد كملها فاش وصلت خبار على فريق دولي سميتو الظل. هاد فريق الظل هو اللي غيقلب الموازين في الحلقة 3، وغالبا حيدر علي غيولي جاسوس ليهم بلا ما يعرف بوزو. هاديك هي اللعبة. حيدر علي دابا واقف على الحافة، من جهة خاصو يرضي بوزو باش يحمي راسو، ومن جهة أخرى جيلان غادية وكتزير عليه. في الحلقة 3 أنا كنهضر على احتمال كبير جيلان غتمشي عند بوزو، ولكن ما غتقولش ليه كلشي، غتعطيه غير نغزة باش تخليه يشك في حيدر علي كتر، غير باش تحرق ليه قلبه بحال ما حرق ليها قلبها بالزواج من سلطان. ياك ياسين، حرام عليها الا دارتها. ولكن حتى حيدر علي راه كيخاطر. في الحلقة 3 غنشوفوا واش سلطان غتكتشف باللي راجلها المستقبلي باقي عينيه في جيلان. الا سلطان عرفات غتولي حرب عيالات، وديك الساعة حيدر علي ما غتفكو حتى الظل. الخلاصة هي أن الحلقة 3 غتكون فيها أول مواجهة مباشرة بين حيدر علي وفريق الظل. بوزو غيحاول يهرب أمواله خارج المدينة، وغيكلف حيدر علي بهذه المهمة. وهنا فين غتوقع الصدمة، واش حيدر علي غيهرب بالفلوس ولا غيسلمهم للأمن؟ انا كنظن باللي جيلان غتكون هي اللي غتنقذو في اخر لحظة، واخا هدداتو. القلب ديما كيحن. الخوت، نتوما قولوا لينا في الكومونتيرات، واش حيدر علي كيبغي جيلان ولا غير خايف منها؟ وشكون هو هذا الظل اللي خلع بوزو؟ نزلوا دابا جاوبونا، واخطر توقع غنحطوه في الفيديو الجاي. ما تنساوش باللي الحلقة 3 غتكون هي القنبلة ديال هذا الموسم. تهلاو فراسكم، ونتلاقاو فاش تخرج الحلقة ونحلوها عاوتاني.